गोली चलने عجبها كده عجبها عند ابوه مراوة ابوه قال لي ما أعرف रखी हूँ
وش سلام. كيف الحال؟ شكرا. الصورة في موجود. موجود. That was heartbreaking. اليوم عندي صفرة في موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. موجود. صفرة كله الصفرة في موجود. ما هذا ما صفرة موجود. لا هذا صفرة. هذا موجود. هذا في موجود. ني أمر ربنا صبراي. وش انت محمد؟ وان داي بس في صفرة موجود. My father waiting. ما في مشكلة. اليوم انت هنا، اليوم انا تمر هناك. ما في مشكلة. وان داي صفرة موجود. باقي نص ساعة. ان شاء الله طب انت شايف انه ما قصرت والله. اي والله ما قصرت بس شوف هاي ان شاء لا موجود. نكست ان شاء الله. ها صفرة موجود. طيب ما في مشكلة صفر موجود صفر موجود. واحد يلا تعال. لا تعال. بكرة لا. My father waiting. اوكي. father there is شكرا. ان شاء الله next time. السلام. تبغى تسافر مكة